ما عمرني ظنيت باللي غيجي النهار اللي غادي يولي راجلي يموت على الدنجال. وإلا كنتي حايره شنو ديري للعشاء، هاد الوصفة ليك. غادي ناخذ الدنجال نقشروه ونقطعوه لهذا الشكل، نديرو مليحة تحميره الثومه والكمون، وغادي نضيفو شوية ديال الزيت، نخلطو شوية مزيان، وغادي ندهنو هذاك الدنجال ديالنا على هاد الطريقة، ندخلوه يطيب في الفران على حرارة مجهده حتى يطيب ويتحمر. بالنسبة للكفته هنا ممكن ديروا قطع ديال الدجاج اولا ديروا الكفتة. شلطت معاها بصله تحميره كمون شوية ديال السودانية حتى تشحرات، وضفت معاها اولا ديال 2 دراهم ونص صلصه الطماطم. من بعد غادي نخلطها مزيان، نعاود نديرها على البوطه تغلى واحد شوية، وها الحشوه ديالنا واجدة. بالنسبة للصوص غادي نستعمل فيها ال sauce tomate ديال اولا، تحميره كمون السودانية ومليحه، شوية ديال الماء باش خففت الصوص، وها الصوص ديالي واجدة. خديت هنا بطاطا اللي سلقتها ومعستها مع شوية ديال الملحة والكمون والزيت. هنا من بعد ما طاب لي الدنجال غادي نحاول هكا ندير تقيبات في الوسط ونعمرهم بالكفته على هذا الشكل هذا. من بعد غادي ندير البطاطا ديالي، جبن الموتزاريلا و sauce tomate، وندخلها طيب في الفران حتى تحمر، وبالصحه والراحة.